يعشقوا فينا الجزائر. Women. واش خوتي، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. Bon على بالي فيديو صغيرة وخفيفة، ديروا في بالكم كل 3 ايام يومين فيديو جديد. هذو les vidéos خفاف تاع رمضان برك، سلسلة رمضانيه، سلسلة تاع les vidéos تاع رمضان. المهم قولوا لنا في les commentaires واش تسحلوا لا قلا لا كاسمو. لحقوا هذه la vidéo 40000 j'aime و300000 مشاهده، نزيد لكم فيديو جديدة. خلي commentaire j'aime. خوتي كان بزاف منكم يشوف الفيديو وما يابونيوش، لا abonner باش نجيبوا الدرع الالماسي. Peace، نتلاقاو فيديو جديد. صحة فطوركم.